السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير. باذن الله اكلمكم النهارده عن حكايتي مع الفيزياء. اتكلمنا المره اللي فاتت عن الكيمياء واللي حصل في اللجنه واللي انا عملته طول السنه. فلو انت ما اتفرجتش على الفيديو روح اتفرج عليه بسرعه وتعالى. الفيزياء كنت برضو زي اي طالب عادي. كان في مدرس عندنا في البلد فرق بيني وبينه برضو 5 دقايق ماشي. تمام، فقلت اخد عنده. فخلصنا تقريبا اول فصل اللي هو بتاع الكهربية. وصلنا لحد كرشوف، وكنت طبعا الى حد ما بفهمش منه. كنت بضطر بعد ما ارجع منه اسمع لمستر محمد عبد المعبود، ولو ما فهمتش قوي اسمع من مستر محمود مجدي، او بسمع لهم الاتنين. فقلت انا كده بضيع وقت في الفاضي، ولاني كده كده كنت هسافر احياء. كنت هسافر المحله، انا في قريه من قرى المحله. فقلت هسافر المحله احياء برضه عشان مدرسين الاحياء اللي عندنا مش كويسين قوي يعني، او انا ما بفهمش منهم. تمام. فروحت برضو عند مدرس بره البلد. المحلة بينها وبين القرية اللي أنا فيها حوالي ساعة إلا ربع أو ساعة بالميكروباص يعني. تمام. رحت عند مدرس بقى لقيته كبير في السن، حوالي 69 70 سنة كده، فيغيب عنه حماس الشباب. تمام. فادالنا المذكرة. تمام. المذكرة بتاعته شرح بسيط كده وشوية أمثلة محلولة، وحوالي 3 صفح تدريبات ما بتزيدش عن 3 صفح. أنا كنت طبعا شاري كتاب الامتحان، فلقيته ما بيحلش في كتاب الامتحان، هو بيحل مذكرته بس. وزي ما قلت لكم مبيبقاش فيها حل، تقريبا 3 صفح. فدي برضو كانت مشكلة كبيرة. كنت بضطر أسمع مستر محمود مجدي عشان أسئلة كتاب الامتحان بتبقى فيها أسئلة رخمة شوية وأسئلة فيها أفكار شوية. أنا كنت طبعا ما بتعرض لهاش، لأن أنا بقول لك المذكرة بتاعته فيها حوالي 3 صفح تدريبات بس. فكنت بضطر أرجع أسمع مستر محمود مجدي و... واحل كتاب الامتحان مع نفسي، ولو في اي سؤال قابلني يا اما بساله او بشوف حد بيحله على اليوتيوب. هتقولي طب ايه اللي جابرك؟ هقول لك ما انا كنت بسافر احياء، فكان اللي جابرني ان انا قلت يعني اخد فيزياء مع احياء بدل ما اروح اسافر يعني على درس واحد. فطبعا فضلت كده ماشي طول السنه. طبعا طول السنه بقى كان هو بيعمل امتحانات، كانت درجاتي في الامتحانات ديت زي الزفت. كنت بجيب درجات وحشه طول السنه. طبعا لاني طبعا يعني ايه ما اتعودتش على الحل الكتير زي ما قلت لك، وكان بيحل مع نفسه. كان بيحل المذكره بتاعته بس حوالي 3 صفح. انا كنت بحل اسئله كتاب الامتحان، وساعات كنت يعني بتكاسل شويه وما بحلهاش، بس طبعا لازم كنت احلها، فكنت ساعات بتكاسل عنها. فكنت وانا بتكاسل بقى هو يعمل امتحانات، فاجيب درجات وحشه في الامتحانات، او لاني ما كنتش متعود على اجواء الامتحانات كنت بتوتر شويه لما اجي احل فيزياء، فكانت درجاتي وحشه. ودي رساله مني لاي بني ادم بيجيب درجات وحشه طول السنه: حاول تعوض بقى في المراجعه النهائيه. انا هحكي لك انا عملت ايه. فالمهم زي ما قلت لك هو كان كبير في السن، فبرضه يغيب عنه حماس الشباب يعني وكده. فتاخرنا في المنهج تقريبا. خدنا الاول فصل في الحديثه اللي هو الفصل الخامس تقريبا. كان كل المدرسين اللي حوالينا خلصوا ما عدا مستر محمد عبد المعبود، كان يا دوبك بيشطب. تمام. فقررت ان انا اقعد. ما هو انا بسافر وقت رايح يعني ساعة رايح وساعة جاي، غير الوقت اللي انا بستناه في الموقف عشان العربية او الميكروباص يحمل وكده. فكنت بغيب وكنت برجع من السفر مهدود حيلي عايز انام شوية، واحنا داخلين على فترة مراجعة وخلاص احنا بنقفل في المنهج. فقررت ان انا اقعد. هتقول لي طب عملت ايه؟ لحقت مستر محمد عبد المعبود وتقريبا خلصت معاه الحديثة. قعدت تقريبا في نص شهر 3. خلصت الحديثة مع مستر محمد عبد المعبود ورجعت معاه. طبعا انا كنت مشترك مع مستر محمد عبد المعبود بسمع شرح بس. الحل كنت شارك كتاب الامتحان مراجعة نهائية. كانت الأسئلة بتاعته تقريبا مشابهة للأسئلة بتاعت أول السنة. فبس برضو كان في شوية أسئلة حلوين. المهم إن أنا كنت بحل مع نفسي كتاب الامتحان وراجع مع نفسي، وبعد كده أسمع شرح مستر محمد عبد المعبود اللي هي مراجعته. يعني مش عايز أقول لك إن هي مش واو أوي يعني. تمام. مراجعة، هو كان بيراجع الفصل كده على السريع ويحل شوية أسئلة من المذكرة بتاعته. تمام. أنا كنت طبعا ما اشتريتش المذكرة بتاعته، اشتريت كتاب الامتحان وكنت بسمع بس الشرح بتاعه واحل مع نفسي زي ما قلت لك. تمام. لحد بقى ما وصلنا لليالي الامتحان. وطبعا ما رضيتش اسمعه برضه، قلت راجع مع نفسي. كنت براجع ازاي؟ اقرا الشرح من الكتاب او المذكره اللي كنت بذاكر منها، وراجع على الاسئله اللي انا حللها طول السنه من كتاب اللي معايا طول السنه كتاب الامتحان.
وبعد كده اراجع الاسئله اللي انا حللها في فتره المراجعه النهائيه، اللي هي الاسئله في كتاب الامتحان مراجعه نهائيه. ولو في مثلا شامل كنت حله وفي سؤال مهم ولا حاجه اعدي عليه، وحليت المحافظات، اسئله اللي هي ايه بيقولوا عليها ايه الاسئله بتاعت امتحانات السنين اللي فاتت، حليتها طبعا في ليالي الامتحان. كان حوالي قدام امتحان الفيزياء حوالي اسبوع، لانه كان في اجازه عيد الاضحى، فكان قدامه اسبوع، فكان كافي يعني بالنسبه لي ان انا راجع واحل امتحانات السنين اللي فاتت كلها. والحمد لله يعني عدت على خير. دخلنا الامتحان، كان الامتحان مش صعب قوي يعني، وكانت فيه شويه اسئله اللي هي بدرجتين، كانت شويه فيها صعوبه شويه ولكن عاديه يعني. واحكي له حاجه حصلت لي في اللجنه. انا كنت طبعا يعني الحمد لله متعود ان انا ما اغشش، لقيت المراقب كده في نص الوقت، او قبل ما الامتحان يخلص حوالي بنص ساعه، لقيته معدي عليا. انا طبعا كنت مظلل شويه كده وسايب شويه كنت بفكر فيهم. لقيته بيقول لي انت نسيت السؤال ده ونسيت السؤال ده، قلت له اه. فقال لي خلي بالك اوعى تنسى. يعني ايه، تحس ان هو اداني يعني طاقه ايجابيه شويه كده. لان طبعا احنا كنا بنسمع عن المراقبين ان هم بيقعدوا يعملوا ريعه، وفاضل ساعتين، فاضل ساعتين الا 5 دقايق، فاضل ساعتين وهيقرفوكوا شويه. ولكن حاولوا تاخدوا مناعه يعني ضد الحاجات دي، بس مش كلهم وحشين زي ما بقول لكم، في منهم ناس محترمه يعني. والحمد لله عدينا امتحان الفيزياء، وجبت 58 لان كنت غلطت في سؤال، في اشاره بتاعت سؤال، فالسؤال ده كان بدرجتين، فالحمد لله يعني عدت على خير. فيعني الرسالة أو المغزى من الفيديو ده، إن أنت طول السنة حتى لو كانت درجاتك وحشة أو زي الزفت، مش شرط تجيب درجة وحشة آخر السنة. فترة المراجعة النهائية قدامك فرصة إن أنت تظبط كل نقاط الضعف بتاعتك، فلازم تعود نفسك من دلوقتي إن أنت متتوترش، تقيم نفسك، تحل امتحانات شاملة وتحط لنفسك وقت وتقيم نفسك. وبإذن الله الدنيا معاكم تكون بسيطة. ولو محتاجين أي سؤال أو أي استفسار، ابعتولي بس على قناة التليجرام، والله أنا أكون معاكم يعني. وبس كده. لو وصلت لآخر الفيديو يبقى أنت كده راجل محترم. فما تنساش بقى تعمل اشتراك، برضو عايزين نوصل ل5000 مشترك كده ولا حاجة. واستنوا بقى القصة بتاعتي في الأحياء، لأن الأحياء دي يعني أرخم مادة بالنسبة لي بعد العربي. فاستنوا القصة بتاعت الأحياء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.